شكله مش موضوع بسيط، في غدر وفي حوارات، ده انا بسهر بالساعات، كل ده بيحصل اوقات. حاسس ان كده ابتديت ابقى رومانسي وضعيف، ليه نومي بقى خفيف؟ كنت لما بنام بنام. شكله مش موضوع بسيط، في غدر وفي حوارات، ده انا بسهر بالساعات، كل ده بيحصل اوقات. حاسس ان كده ابتديت ابقى رومانسي وضعيف، ليه نومي بقى خفيف؟ كنت لما بنام بنام.